كاين واحد الشخصية اللي ما كيمكنش تحفظ شي سر، لا سر نفسها ولا سر ديال غيرها. كيقولوا عليهم الناس اي كيهضر بلا فرانات، كيعاود كل شيء. اي عندك تقول ليها شي حاجه، عندك تقول ليه شي حاجه، هذاك راه ما كيستر حتى شي حاجه، ما كيستر حتى شي حاجه. كاين هاد النوع ديال الناس اللي كيحكي اسراره كاملة لاي واحد كان، وما عندوش هو فكرة انه داك الشيء يقدر يضرو، ويمكن ينضر لما حكى الاسرار ديالو، ولكن عاود تاني مرة اخرى غادي يعاود نفس الخطأ. هاد الناس محتاجين المتابعة نفسية عند اخصائي نفساني. راه لهاد الدرجة انا كنقولها لكم، حيت اللي ما كيحفظش الاسرار ديالو معرض لكل الشرور.